السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنخزن التوم يا حبايب قلبي بقشره في الفريزر، وزي ما هو كده زي ما انتوا شايفينه. هنحوش الطينة اللي بتبقى هنا من جميع الروس زي ما انتوا شايفين كده. انا نضفته واحدة واحدة اهو، وقطعت الشرش اللي بيبقى هنا، لازم نقطعه. وبنشيل برضو لو في قشرة ولا حاجة بنشيلها وبنخليه جاف زي ما انتوا شايفين. بنجيب كيسة نضيفة كويس قوي، وبعدين بنروح حاطينه فيها وزي ما انتوا شايفين، وبنربط الكيسة اهي، وبحطها كمان في كيسة كمان. ليه؟ عشان لو في حاجة جنبها في الفريزر ما تلقطش منها الريح، يعني كيسة داخل كيسة، وبتسيبيه من السنة للسنة مش بيجراله اي حاجة. بس في ملحوظة مهمة قوي، انك انت لما تيجي عايزة كمية يعني ايه، هتفتحي الشنطة وتاخدي الكمية اللي انت عايزاها والشنطة في الفريزر، ما تطلعهاش وبعدين ترجعيها، ده غلط، غلط جدا. لا، خدي الكمية اللي انت عايزاها وبعدين رجعيها تاني. يا رب اكون فدتكم بالمعلومة دي. ما تنسوش بقى تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب عشان يوصل لكم كل جديد وتدعموني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.